نحن الآن نتواجد في الغابة. شوفوا على منظر داكشي شحال زوين. وها حنا طيابة الشيف كويزين ديالنا. اشنو كتوجدي لينا؟ كنوجد اللحم في الطاجين. الله داكشي مشير مشير من شويه ديال فرشت واحد الخيزوه. درت فرشت واحد بصيله وخيزو. ودابا غادي نديروا الحيمات. ديما الخيزو من التحت كيجي معسل، كيجي فن. هكا درت الحيمات. الله الله داكشي مشرمل. الله يعطيك الصحه. المزاب يموتوا على اللحم، ما كانش اللحم ما كاين والو. حنا مزاب ما عندناش اللحم، ما عندنا والو. هادشي هما يموتوا على الشوا، ولكن المهم اللحم. المهم اللحم. حنا عندنا اللي ولدات ولا شي حاجه كيديروا لا الشوا، ولكن عندنا سميتو تا الشرموله اللي بقات اللي فيها هذه. المهم الله كلشي على داك المزود الحار. المهم كنشد خيزو هو الاول، ونسيت هاي كنستفوها. انا غناكلو خضر. نستفوها خيزو. بلاتي ونعاود. والطويجين ديالنا بعد شحال ما تقريبا هو كيطيب؟ شي ساعه وربع هكاك. ها نتوما والله الا على الفاخر والعواد والطبيعه والغابه. وهذا باش كنحرك. ها هو نطلعوا عليه. الله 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 يعطيك الصحه. ها نتوما طاجين منوع فيه تقريبا جميع الخضار، خيزو، بطاطا، الكورجيت، بصيله. دابا بقى علينا غير خبيز ومناضه. الله المشاهدين انا غنبقى غاده تابعه الطويجين. شوفي تبارك الله بلاصتو كي كتبقى. شوف باقي فيها غنطيبوا فيها تاي، غنديروا فيها البطبور. والله لا هي فاش غنطيبوا الخبز ان شاء الله. الله على سخونيه. هيا دابا غنمشيو بعد ما قادت الطاجين وصيباتو. دابا تبارك الله هو كيطيب على العواد كما كتشوفوا. سمحوا لينا ما صورناش لكم كيفاش. عافاك خلي لهم الطويجين ماما يشوفوا كي داير. هو الله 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 كيطيب. طاجين تقليدي. هادشي في الاصول ديالنا، حبابنا ولا فامي ديالنا. حنا المغاربه عندنا هادشي في الدم. تبارك الله. شوف الفيديو ديالي يخلي لي كومونتير مرحبا به، واللي بغى ياكل معنا وكان قريب مرحبا. من غادي يطيب غنشاركوا معاه. دابا راه فيا ما يطيبوه يجيبوا طيب فيا ما هادي، ولكن عزيز علينا الطبيعه. حنا المغاربه عزيز الطبيعه. اجي من هنا وتشوفي الفاخر كيفاش دار. اجي هنايا انا اللي عندك نجي نطيب معاه. ديالي شحال زوين. شوف دابا انا كنصوت عليه. علاش كنصوت عليه؟ غير يغلى ونبعد منه. الطاجين كيشد السخونه كيطيب راسو. شوف دابا غير يغلى نبعد منه تيطيب على خاطرو. ايوا حنا الناس ديال بكري كنا نطيبوا اتاي هكذا، كنا كنطيبوا الخبز هكذا. ايوا حبابي حنا مغاربه هادشي عندنا في الدم ديالنا. اللي هو مغربي خلي لي كومونتير، واللي هو مغربي اصيل وجز عليه الطاجين في الطبيعه يخلي لي كومونتير ويقول لي الراي ديالو. شوفوا تبارك الله على مناظر. شوفي العافيه. شوف هذا الفاخر ديال الكروش. اش رايك في هادشي؟ تعرفي طيبي بحال هادشي؟ لا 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 ما تعرفيش طيبي بحال لا صراحه انا الزمان اللي باقي شادين في الاصول. لا حنايا ولاد ديال اليوم ما كنعرفوش الوقت ما يبقاش هادشي تعرفوه نتوما نهائيا. هادشي ما غاديش بقاي كتعيري فينا بقاي. ها طاجيننا بدا تبارك الله. واو هاتي الفليف طاحت صاحبتنا ولا طاحت الفليف. لا ما عندنا والو. حنا المغاربه اللي ما دارش هادي في الطاجين راه ما كاين والو. حتى في الاخر غندير زويتينات وندير شويه زيت العود وتشاركوه معايا. ايوا خليكم معنا. وها تبارك الله الطويجين ديالنا من بعد ما وجد. او الخبيز، ها الكوكا، ها الكيسان. ايوا بصحه والراحه.